ما يمكنش لك تطبّق هاد العملية مع موقع مرجان، أولا ممكن تستخدم شي ذكاء صناعي اللي كيستخدم شي طرق باش يتجاوز هاد النوع ديال الfirewall، ولكن باش تقلّب على هاد النوع ديال الذكاء الصناعي ربما يكون صعيب، ولا خصك ديرو محلي local في الحاسوب ديالك. كاينين هاد بطبيعة الحال، كاين مشاريع في GitHub اللي كيوفروا يعني ذكاء اصطناعي وكيل مفتوح المصدر. فهذه هي الفكرة. أولًا خاصك تكتب واحد الprompt واضح، مثلًا في هاد الprompt وضح لنا ليه شنو الهدف اللي بغينا. بغينا بدائل ديال الكافيين، أولا بدائل ديال القهوة والشاي اللي ما فيهاش الكافيين، في مواقع مغربية. مثلًا بغيتي تستثني مواقع، مثلًا بغيتي شي يدخل لجوميا على سبيل المثال، ما كتقداش من جوميا، قُل ليه exclude جوميا وغيمشي يقلّب على المواقع البديلة. بطبيعة الحال غيدخل المواقع اللي كتسمح بالدخول للبوت ديال مانيس. جرّبنا هنا في مرجان، مرجان كيمنع هاد البوت، بالتالي ما يمكنش لك تستخدم مانيس وتقول ليه سير قلّب في مرجان. فكانت هذه هي الفكرة، فكرة استخدام يعني الذكاء الاصطناعي الوكيل. هذا تطبيق من التطبيقات، فممكن تستخدمه يعني في عدة مجالات. غادي نتعرفوا بطبيعة الحال الذكاء الاصطناعي الوكيل بشكل أكثر في الشروحات القادمة إن شاء الله. إذًا كان هذا هو الفيديو، شكرًا.